بعد ما قابلت سمر زميلة الجامعة سابقاً وكوربوريت بنكر حالياً، طلبت منها قرض صغير. تعرفين أنا أفكاري، حباية تصير كوباية ويعني بس رفضت وزعلت وراحت. كلمت أبو مصطفى عمود أخذ نصيحته، جاب لي قصة طويلة عريضة وبيت شعر. وكلمتني سمر لمدة 5 دقائق وحققت وياي فيروز طول الليل. ما شاء الله ما شاء الله، أهلا وسهلا. حقيقة البنوك لديكم تعرف أن تختار. أبو مصطفى ميتينج مو سبيد ديتينج. أبو مصطفى أقدمك سمر أبو مصطفى المحاسب مالتي من 20 سنة. أهلا. يعني ماما وبابا كانوا رائعين، يعني ما شاء الله. مطلقين. تحت. اوكي، خلينا نبلش بالحديث. ابو مصطفى، احنا اليوم مجتمعين عمود نخلص مسألة القرض. كل الاوراق تقريبا من اللي افتهمته جاهزة، بس اكو تفاصيل صغيرة ونحتاج الاوبينيون مالتك على مود نتقدم بالمشروع. ركز. انتوا شلون تعرفتوا على بعض؟ احنا كنا كوليكس في الجامعة. لانه انا اتذكر لؤي قال لي انه انتوا اكثر من اصدقاء. لا مو لا ذيك غير واحدة أبو مصطفى، بس لو تسكت. الموضوع مو هيك، لا أنت مفتهمة غلط. اليوم جايين نحكي على الفود تراك وعلى القرض اللي سمر ماخذه هواي من وقتها ولازم نشكرها. ماشي. إنه جاي تحاول تساعدني أنا وفيروز. خليني آخذ ملاحظات. نعم. شوف أبو مصطفى، البنك وافق مبدئياً بس عنده 3 شروط. أول شرط إن لازم البنك يملك 51% من الفود تراك. ماشي. تاني شرط إن لازم لؤي يبقى عنده حد يضمنه، لازم يكون في ضامن لؤي، لأن تعرف هو خسر كل الأسس بتاعته ونيد جارانتي. ماشي. تالت شرط عايزين نعرف كمان مين اللي هيمانج الفود تراك. المانجمنت we need to know and we will be partner and it's fair enough I think. ماشي. شايب انعجب بسمر، طبعا راح يوافق على كل شيء تقوله. لحظة شنو ماشي؟ ماشي. دي شروط البنك otherwise no loan. حلوة الشروط. أبو مصطفى، احنا ما اتفقنا هيك، واريد اذكرك النقاش اللي حكينا بيه قبل ما نوصل بالاجتماع. ماشي، الأمور ماشية، يعني هو التفاصيل العقد راح نفهمها بعدين إنه، بس مبدئياً ماشي. ليش ماشي؟ أول شيء بدك تفكر بيها، تقعد ترتاح شوية، تشرب لك شاي. شنو تقصد من ماشي يعني؟ لأن 51% يعني بالضبط هم البنك جاي يشترون فكرتي ومشروعي اللي هو جاهز، مع كل احترامي يعني، بس هو مشروعي وزوجتي وهي اللي راح تسوي الكريب، وما يحتاج لا نضمن ولا شيء. المدير موجود، صاحبة الفكرة موجودة، وإحنا فريق. إذا تردون تأخذون 30% على راسي، لأن إحنا we're old friends. بس أبو مصطفى ركز حبيبي، ركز وشغل المحرك. دي شروط. والله يعني الشروط هذه مقبولة ومنصفة. لؤي، شروط مقبولة. أبو مصطفى، شنو رأيك هم هيجيبون الشروط؟ أو إذا تريد تقدم على الشغل عندهم، وبعدين تقترح للزبائن شلون تقدر تخسرهم فلوس أكثر. حبيبي 20 سنة وهاي أكبر غلطة. هذه الصورة اللي وراكم، هذه شنو الصورة؟ ثور، ما جاي تشوفها؟ ثور. هذه تذكرني بخبرة لؤي أول ما دخل البورصة، بالمثل اللي يقول a bull in a china shop. كان يحطم كل شيء قدامه. بالمناسبة ذكرتوني بصديق لي كان مغرم بمصارعة الثيران، صديق إسباني اسمه خورخي. سافر مرة إلى اليونان والتقى بامرأة هناك وقع في حبها. قرر أن يبقى في اليونان وفتح أعتقد كافيتيريا، لا يمكن مطعم في جزيرة كريت، يمكن باليونان. جزيرة كريت ولا جزيرة سانتوريني؟ أعتقد سانتوريني مو كريت. فاليوم أنا رحت إلى اليونان واتصلت بي وقال لي تعال كريم خل أرويك. فرحت ودخلنا إلى صالة المطعم وقال لي انظر على هذا الحائط،
فأنا نظرت على هذا الحائط وإذا صورة ثور كبير. قال لي شوف أنا ما زلت متعلق بمصارعة الثيران. ابو مصطفى انا اسفه جدا قطع كلامك، انا ما عنديش وقت، انا دلوقتي عندي ميتنج اي هاف تو جو. ابو مصطفى ما اعرف يمكن وهو نايم ضربت شاحنه بالحلم. ايش بيك حبيبي ايش بيك؟ let's please talk about business ونتكلم عن long terms لان انا ما عنديش وقت للكلام ده خالص. اقفلها ابو مصطفى، اقفلها وشدها ويلا حسسني انه نقدر نوقع لحظة والله هاي مكالمة جدا مهمة في لحظة. واحد من عملائي بس راح أخليكم على الميوت حاليا. هلا سعاد شلونك؟ مشتاقين لك. اي عليها بالتأكيد. اي يا معود ببيت أبو سامر اليوم. تعرف أنت بعدين الترتيبات البقية كلها حضرها هناك. زين ماشي سعد. لا هم كلهم موجودين. ماشي. أنا علي أجيب الكباب وأنت عليك الكنافة. لا أبو سامر مرتب كل الأمور. ماشي ولا يهمك. ماشي. يلا الله يعين. باي. رجعي ثاني. اهلا. انت عمرك ما عملت ميوت ابو مصطفى؟ بالهنا والشفا. ها؟ سمر، قبل ما يرجع 51% كلش هواية، وأنا أفتهم رأيك بس ما راح أقدر أوفي هذا الطلب لأن أوريدي أنا حتى لو 100% من الأرباح إلي حالتي سيئة وأحتاج أول سنة أول سنتين من الأرباح كلها. ما جاي أعرف شنو اللي صار. ما جاي أعرف شنو اللي صار. لحظة. هذا الكمبيوتر وحده يسوي دريفتنج. ندامة على اليوم اللي تعرفت فيه عليك. اظن انا كلامي واضح جدا زي ما قلت لك. لؤي محتاج حد يضمنه، انت تضمنه؟ مصطفى شنو موضوع الضمان؟ ما أعرف أنا. لؤي خليني أشرح لك في شيء جدا مهم بالبزنس. أوكي خليك وياي. بالنسبة للموضوع هذا الفايل عندي موجود هنا. منو يعقلها؟ أبو مصطفى جاي يعلمني بالبزنس وسمر جاية تحط الكونديشنز. صدق لو قالوا الدنيا دوارة. سمر I'm gonna make you an offer you can't refuse. البنك راح ياخذ 49% من الملكية. لؤي 51%. بدل الضامن راح نضمن احنا للبنك دخل سنوي مينيمم لمدة 3 سنوات. أما بالنسبة إلى فاي فممكن نجرب فاي لمدة 3 أشهر 6 أشهر، يعني سنة على أكثر حاد. والله أبو مصطفى بين فترة وفترة يفاجئني بس لو يبطل الدريفتنج. بالمناسبة مرة لؤي وفاي عزموني وفاي سوت أعتقد كريبت كان جميل جدا. كريبت الفرنسي كان الكريبت ولا عملت كيك؟ لا أعتقد كريبت. اوكي موافقة باي باي يا ابو مصطفى. حبيبي موافقة بس تريد تخلص من عندك. لكن لا تسمحين عندي سؤال واحد. تفضل. الماما مرتبطة ولا؟ اوكي فاحنا خلص متفقين يعني كل شيء تمام؟ تمام. حلو شكرا سمر. لازم ترفضه. هي خلص لا هو انتهى الموضوع. هو شوية يرتبك من مش straight to the point. التكنولوجيا. Exactly. شكرا سمر.